نتكلموا على المباراة. واش وجدت لنا المباراة تاع المنتخب الوطني؟ واش اللي عمل واش اللي خلى المنتخب يعمل الفارق في هذه المباراة بالرسوم بصور كذلك تاع المباراة؟ والله نبدا نتكلم من الناحية النفسية. لاعبين دخول تحضير بسيكولوجي من المستوى العالي اللي قام به بالماضي. 90 دقيقة هما قلب وحرارة، وتحس بلي اللاعبين كانوا حابين يتجاوزوا هذا الدور ولعبوا وشدوا هذيك الديناميكيه. والشيء الممتاز هو ان من الناحيه المنهجيه ان جمال بالماضي وفق في انشاء منتخبين. نعم. والمنتخب الاول اللي خلاه في راحه اليوم بين باللي القرار اللي خداه اعطى له يلو دوني ريزون. نعم. دونك شيء ممتاز. عبد النور حميسي بجمال بالماضي يقول لك باللي انا خلاص اللي دخلت في التحضير تاع المباراه المقبله راح يكون المنافس تاع المنتخب الوطني اما كوت ديفوار اما مالي. انت شفت كاع المنتخبات، كل المنتخبات المشاركه في هذه الدوره، شكون تفضل شكون اللي راح يكون ربما اسهل؟ احنا ماذا بينا بالنسبه لي زوبسيرفاسيون اللي درناهم ودراسه طريقه اللعب، انا نفضل المنتخب المالي. لان المنتخب المالي لعبنا معاه في المباراه الوديه الاخيره. بالضبط. المنتخب المالي نظن طريقه اللعب تاعو راح تسهل لنا المأموريه، خاصه هما كي لعبوا اون بلوك من ناحيه التمركز ما راهوش تمركز ايكيليبري متوازن، وكذلك من ناحيه السرعه ماهوش الفريق اللي اللاعبين تاعو يجروا مسافات كثيره. وحنا بالعكس عندنا لاعبين مهاريه. حتى الاهداف اللي سجلناها اليوم تقول نشوفهم غير في المباراه تاع تشامبيونز ليغ، 1-2 سرعه في التنفيذ، تمريره في العمق، على ريسبسيون ينبال فراب. نظن باللي الامور هادو نتمنى برك ارضيه الميدان اللي يلعب فيها المنتخب اللي اليوم ما كانتش في المستوى، اليوم ما كانتش في المستوى اللي اعاقت المنتخب الجزائري في ارضيه الميدان. حتى فاروق بالقايد شكا منها يعني. بعد شفنا في اون دوزيام ميطون روزي التيران، شفنا البالون مشى خير، البالون مشى خير. انت تفضل المنتخب المالي، جمال راشدي يفضل المنتخب كوت ديفوار. انا بريفير كوت ديفوار باسكو المالي عندهم من بلوس. انا شفت لي ماتش تاعهم بيرسونيلمون جو بريفير لا كوت ديفوار. دابور المالي عندهم une puissance physique plus importante que les Ivoiriens. ولي Ivoiriens ما راهمش في une période يعني euphorique كما يقولوا كما كانوا زمان. C'est une équipe expérimentale فيها دو بون جوار وفيها دي جوار مويان. انا نظن انا جو سويت طول لا كوت ديفوار. كريم، مالي وكوت ديفوار توت لي مانيير واحد منهم بطبيعه الحال. C'est 50-50, peut-être un peu plus penché pour la Côte d'Ivoire. Mais tu préfères la Côte d'Ivoire? Non, je pense que la Côte d'Ivoire va passer. Un peu plus, ça a plus de chances de passer. Après, c'est des matchs au coup près. C'est comme dit, là on peut pas planifier quoi que ce soit. Et je les ai pas assez observés pour dire, pour avoir un avis vraiment très intense, comme sur notre sélection où là c'est plus clair. De toute façon, اللي تأهل يكون صعيب. Donc اللي يربح الاخر دونك عنده اون بون ايكيب دونك سا سرا ديفيسيل. شكون المنتخب اللي على حسابك يولمنا؟ اللي يولمنا هما الفين نلعبوا معاهم هما المنتخب المالي. المالي اللي موالفين يجونا في على بارابور ليستوار بارابور اللي ما درناهم. لي كوت ديفوار دائما عندنا مشاكل معاهم. دونك جو بريفير المالي. سمير رايك باش نقول لك كي تشوف في زوج اداء الفريقين في البطوله نقول باللي المنتخب المالي احسن من المنتخب الايفواري. كي تشوف من الافضل نتفادى المنتخب المالي، المنتخب المالي احسن. والمنتخب المالي اللي لعبنا معه مقابله تحضيريه شغل اللاعبين تحكم مع بعضهم. انا نقول باللي المنتخب الايفواري يكون ما نقولش يكون سهل لينا، مي يكون ان ادفيرسير اللي نقدروا بلو سيستيم هذا نقدروا نروحوا له. Juste un petit point, c'est pour le petit parallèle avec 2010, en quart de finale Côte d'Ivoire, demi-finale Égypte, c'était ça ce qu'on avait eu, et là on pensait que ça pouvait être pareil. Donc l'Égypte est partie, peut-être que la Côte d'Ivoire aussi. Va partir aussi. On sait jamais. المنتخب المالي واش دار ماتير تاعك؟ يتفضل المخرج. نشوفوا الصوره الاولى منتخب وثلاث لاعبين اللي سجلوا الاهداف بالليلي اللي حافظ على المستوى تاعو، لاعب منتوج البطوله الجزائريه. عبد النور حميسي منتوج البطوله الجزائريه ولا بيريود ديفيسيل هذيك اللي مر عليها. لو كان واحد اخر ما يوليش كره القدم الجزائريه بالضبط يحوس في الفوتبول. وكذلك ما تنساش كي تكون عندك لاعب تكون عنده عائله واب
كيما يقول لك بابا بول كيما اون دي سي سون بير، باباه هو اللي حافظ عليه وعاود رجعه، وهذا الشيء اللي ممتاز. بالليلي قريب حبس لا كارير صحيح، والزوجه تاعو بالضبط. انا نتكلم عاده الان نهار سي ستابيليزي ذاك الوقت عاود رجع للمستوى تاعو بالضبط. كذلك محرز لوم دو ماتش. قبل ما نسال الزملاء على شكون خرج لوم دو ماتش كنت قمت بالتحليل تاع اللاعب تاع محرز، وحقيقه اليوم شفنا دار مباراه ممتازه، وسي ان فري كابيتان ديكيب اللي كنا الشيء اللي كنا الليدر اللي كان خاص في المنتخب نظل بالماضي وجدوا في محرز، وحتى اليوم تكلمنا شفناه باللي يتواصل مع اللاعبين ويتكلم معهم. اذا لقينا الكابيتان ديكيب اللي يوالم المنتخب ولقينا الجوكر والناس دخل لا بريمير توش رماها في لي بيت. نظن باللي كذلك هذا هو مستقبل كرة القدم الجزائرية. الصورة مباشرة السيستم دو جو 4-1-4-1، إلا أن كان بعض التحفظ على تمركز فغولي اللي كان أو نوعا ما متقدم تقريب جهة بونجاح. الشيء هذا ربما في نظام اللعب اللي قلع به لي 11 دو ديبار كنا 4-1-4-1، لكن في التنشيط في لانيماسيون تاع لو سيستم دو جو تاعنا شفنا كنا نقدروا نلعبوا حتى 4-3-3 و4-2-3-1. نظن باللي هذه هي ميزه النظام اللعب هذا، يتاقلم مع اللي فليكسيبل تقدر تغير عليه، تقدر دي ديريفي تاع لو سيستم دو جو اون فونكسيون دو سكور، اون فونكسيون دي كاليتي دي جوار تاعك، ووفقوا. وهذا ثبات الشيء الممتاز تعطيك دي زوتوماتيزم. لو فات كي شاك فوا يلعبوا بنفس نظام اللعب يعطيك دي زوتوماتيزم وتجانس ما بين اللاعبين. المنتخب الغيني اليوم غير التشكيله تاعو، دخول كامارا اللي لعب المباراه الاولى الثانيه الثالثه ما لعبش، طراوري ما لعبش المباراه الاخيره اليوم عاود دخل، غياب كامانو، غياب كابا اللي قمنا بالتحليل تاعو. ما نعرفوش، ما عندناش الاسباب معطيات لماذا هذو اللاعبين الاساسيين في المباريات الثلاثه ما لعبوش اليوم، ربما يعود الى الاصابه. دخول محمد يطارا كان تكتيكي لحد من خطوره عطال على الجهه اليمنى. كنا ننتظر كابا هو اللي تموقع. On a parlé de Kaba qui va se placer entre les deux, entre Mondi et Attal. Et Pout, il nous a surpris par le placement de Yatara pour gêner un petit peu Attal. Mais Attal, il a pris le dessus. أظن حميسي يعني مباراة بهذه الأهمية نخرج ببطاقة صفراء وحدة يعني سيت ان اكسبلوا ممتاز. نعم محمد استبقت السؤال تاعك لأن الإحصائيات حتقول لك باللي المنتخب الجزائري اليوم ما داش بزاف لي فوت مقارنه مع مباراه السنغال والمباراه تاع كينيا. اليوم نظن باللي كانت لاغريسيفيتي دون لو جو مي يافي با بوكو دو فوت. اليوم il n'y avait pas de faute. J'ai juste une question, le positionnement de la Guinée, c'est l'information elle vient d'où? 4-2-3-1. Oui, mais c'est qui? C'est les statistiques de quel? C'est Opta. Ouais, mais c'est pas. Moi, j'ai remarqué autre chose. Donc. T'as remarqué quel système de jeu? Qu'ils étaient en 4-3-3. Ils avaient un 6 et 2. C'est pour ça avant que j'expliquais que même nous, on défendait de deux façons différentes. On défendait d'une façon et on attaquait d'une façon. Voilà, l'animation, c'est différent. Oui, donc moi, en tout cas, c'est ce que j'ai remarqué. J'ai pas remarqué ce système de jeu chez la Guinée. Oui, Karim. On peut consolider ces figures par des captures d'images sur un match. Le problème, c'est que le match, il vient de se terminer. On n'avait pas le temps. Demain, Inch'Allah, si on a le temps, on va ramener les images. Ce qu'il faut dire, c'est que ces analyses-là, ces données-là, elles sont données par une société. Bien sûr, voilà. Bien sûr. C'est évident. Oui. C'est évident. Ok. Donc là, maintenant, dans l'analyse, on utilise soit des plateformes, soit on utilise une base de données pour un petit peu analyser le jeu des équipes. Parce que là, les données sont données en temps réel. On pouvait les décortiquer par 15 minutes. Mais là, c'est les 90 minutes. C'est le match total. OK. On Noislo. Donc, possession. On l'a vu شفنا لا بوسيسيون احسن منا شفنا كانوا احسن منا في الاستحواذ وحنا القوه تاعنا لعبنا بالقدره تاعنا استحواذ على الكره. كانت ربما استراتيجيه خلوهم هما يلعبوا. لا نجحت لنا الاستراتيجيه في المباراه الاولى الثانيه والثالثه الا ان مع السنغال ما لا بوسيسيون كانت احسن للسنغال. المقابله تاعهم الثالثه الاولانيين نفس الشيء بالضبط استحوذوا كاع كل يوم ليهم هما عندهم هذه لا ميتري دو جو ليهم دائما عندهم لاعبين مهاريين يحبوا يشدوا الكره رغم انه بدل 3 لاعبين. دونك لا بوسيسيون ميم il a changé 3 joueurs. Donc c'est un concept qui se répète دائما عند اللاعبين الغينيين. نواصلوا
لكن كيسيون افيكاسيتي واقعيه رياليزم كان من كره الجو. 3 اهداف. حنا نشوفوا النسب مئويه اليوم. النشاط تاعنا كان على الجهه اليمنى عطال محرز وشيء نسبه تجاوزت لا مويان. on a dépassé 50%. Donc par rapport aux 3 matchs précédents, les derniers matchs كنا 42 ملك 30 اكسيتيرا. لا هادشي اللي تكلمنا فيه امس بالضبط. حنا القوه تاعنا محرز وكنا نطالبوا لازم تكون كروند اكتيفيتي دو عطال. اليوم عطال تليبيرا شويه تليبيرا رغم ان كان مضايق من يطارة اللي لعبوا خاصة كذلك حتى الكرة الطويلة لعبوها جهة لعبوا عليه. لكن اليوم ربي وفقه وكان في المستوى وتقريبا دار مباراة ممتازة. لو ما كانش محرز اليوم لوم دي ماتش كان ربما يكون عطال. كان ديسيزيف كان يكون عطال. نواصلوا. بوغ بن الحميسي. شوف هنا شوف عاود نقولوا الهدف الاول والثاني جا على الجهة اليسرى. شوف لا غيني شوف بورسونتاج 51 اوسي لعبونا كوتي عطال. Donc la force تاعهم donc le plan de jeu تاعي ils l'ont préparé côté عطال. ils ont insisté sur عطال وعطال اليوم موندي ثاني ومحرز كيسيون كوفرتور كانوا حاضرين. دونك نظن هذاك الرواق اون لا بيان فيروي. نواصلوا بوزيسيون نشوفوا اليوم ربما رقم 10 تاعنا اللي تكلمنا عليه في المباراة الأولى. أنا بالنسبة لي ربما كنا كي نشاهدوا المباراة اونسومبل فغولي اليوم ما نظنش ما كانش عنده لا فيفاسيتي فيزيكمون. أنا بالنسبة لي سيتي ان بروبليم باسكو مهاريا تقنيا لاعب ممتاز. دونك بزاف في لوفونسيف مي بزاف ديفونسيف ميليو تاعنا. لكن كي تشوف ان ميليو اوفونسيف بارابور ان ميليو اكسونتري وتشوف محرز دائما وراء اذا سواء تكتيكيا طلب منه بالماضي وراء كان وراء كي يكون عندهم بالون لا اون فوا يكون البالون عندنا سي محرز اللي يروح. اليوم ما شفناش في غولي راح بزاف ترانزيسيون. اسكو شفت في لا ترانزيسيون اتاك ديفونس كي نتحولوا للدفاع اسكو شفت تحول سريع من فغولي مقارنه مع محرز؟ هذه هي. محرز كان يولي احسن منه يولي داير مي هو ما كان عنده ان دوزيام رول اللي كان جوست مع بونجاح كانوا يبريسيو الدوفون. انا كيفاش فهمت الخطه فهمتها باللي ربما كانت تعليمات من بالماضي باش لي دو اللي كانوا في الارتكاز ديوارا وسيسي فيزيكمون سينو يخرجوه. لا كمل لابارتي مي لو كان ما عنديش الاحصائيه كون نعطيك لي ديستونس باركورو تاع محرز ونكومباريو افيك فغولي نعطيك اكثر. ربما غدوه تكون فرصه نعطيك لي ديستونس باركورو شعل جرى محرز وشعل جرى فغولي. ربما يعطيك سي ان تري بون انديكاتور على لاكتيفيتي دو فغولي. لو الناس سمير كريم نو بالك فغولي كانت عنده ينطاش ما كانش يرجع مع لي دو ريكيبيراتور كان يافونسي شويه مع محرز سيرتو ما يخليش لو ميليو هذاك يخدم. جو بونس هكذا ماشي اللي قال كان يخرج فوالا كان عنده الحق فاروق كان يدخل لاكس وخلى محرز هو اللي يرجع مع براسك مع عطال اشاك فوا مع عطال. معليش نكملوا سور لو ميم اور ديدي. دوك هل الادوار تاع بن ناصر هي نفس ادوار تاع فغولي؟ جو بونس با. المفروض لا. نو اوكي. دوك فغولي حنا لعبونا على الكوتي عطال محرز. اوكي نورمالمون كي ريكيبيرو لا بال شكون لو بروميي ريلي اللي خرجنا الهمزه الوسط ما بين الدفاع والهجوم شكون هو الكوتي فغولي نورمالمون سي فغولي. دونك انا بالنسبه لي لاكتيفيتي دو بن ناصر كوتي غوش elle était plus intéressante par rapport à Feghouli. Comparons les deux postes. C'est tout. ما نقولكش انا تاع لونترينور باك عبد النور يعني يقول لك لي رول بصح كي نشوفوا اليوم عاده نشوفوا فغولي يلحق لي 20 داني يدخل حتى لا لين دو فون ويدير دي سونتر. اليوم على الجهه اليسرى بن ناصر دار اون باس ديسيزيف دار il a fait il était percutant ودار ان سونتر نقول لكم اللي من مستوى عالي. الى انتيسيبي شوف هو كي كان في بالون ديجا شاف محرز وين رفد راسه. اليوم هذاك اللاعب فغولي مع السنغال داروا اليوم ما داروش. هذا هو الشيء ماهوش نقولوا باللي فغولي اون ماركي سي تو. دونك فغولي ربما n'a pas encore digéré les efforts اللي دارهم في لي كونتر ماتش تاع السنغال. مي ربما ما تنساوش باللي عندنا 3 جور دو روبو وخرجوا الى عبد النور اليوم فغولي ما لعبش لو ميم رول تاع لي زوتر ماتش بالضبط.
اليوم شفناه داريال طلعت في الوسط. C'est ce que j'essaie d'expliquer avant, c'est-à-dire que c'est vraiment pour Benasser et Fegouli, c'est un rôle un peu ingrat parce qu'ils ont beaucoup couru et Fegouli, ça veut dire qu'à partir qu'il y avait pas le ballon, il se mettait derrière Bounedjah. Il était quasiment en 10. Voilà, il était là quasiment en 10 pour bloquer le 6 adverse. Et après, quand on avait le ballon, lui, il devait de nouveau écarter. Et donc, à chaque fois, et c'est pour ça qu'il y a sa position moyenne qui est plus haute que Benasser, parce que Benasser, lui, se repositionnait en 6 quand on n'avait pas le ballon. Mais le problème, on a demandé que si on avait une contrainte tactique qui nous empêchait de faire relancer le ballon, qui va faire la liaison entre la défense et l'attaque? Il devait Fegouli le faire. J'ai pas من فضلك عبد النور حمسي ممكن تولي شويه باش الهجومات المعاكسه ما تجوش تبعك. Attends, si on avait une contrainte tactique, on ne pouvait pas faire sortir la balle. Ok. Sur le côté droit. Qui devait faire cette liaison? Normalement, c'est Fegouli. Oui, mais le truc, c'est qu'après le Fegouli, c'est toujours ça, c'est Fegouli à la base, parce qu'on n'a pas le ballon. Il est parti pressé, donc il se trouve en haut près de Bounedjah. Donc après, on récupère le ballon, au moment où on récupère le ballon, il se trouve toujours très haut. Oui. Donc après, il essaie de se décaler sur le côté pour pouvoir offrir une possibilité. Mais on a été assez rapide, on a souvent cherché la verticalité très rapidement, ce qui fait que pour lui c'était difficile de se mettre en place et de proposer quelque chose. C'est pour ça, sur le plan vivacité, c'est beaucoup d'efforts qui lui sont demandés, c'est pas facile. Voilà, c'est pas facile pour lui de faire un rôle de piston, d'aller presser et de revenir sans son couloir. C'est pour ça, moi, c'était évident qu'aujourd'hui, vu les prestations de Fegouli par rapport à l'ensemble du groupe, pour moi, il n'a pas fait vraiment un big match. Comparant à Mahrez, que d'habitude, on ne le voyait pas défendre. Donc vous allez voir son activité. Lyon, vous allez être étonné comment sur le hitmap qui fait l'activité de Mahrez. Voilà, c'est l'équipe. Regardez bien l'activité. En rouge, on a touché beaucoup de ballons, on avait beaucoup de maîtrise de jeu. Le côté droit, côté Mahrez. L'Algérie, elle est du côté gauche. Voilà, on a marqué 3 buts. Faute commise, le premier, contre le Sénégal, on a fait 34 fautes. Aujourd'hui, jusqu'à ça prouve que Belmadi il a travaillé sur le plan individuel. Comment subtiliser le ballon, comment récupérer le ballon sans faire de faute. حماسي شفنا في واحد اللقطه بالماضي يتكلم مع قديوره ويقول له بالك نظن اليوم باللي هذا الشيء الممتاز انك تصلح امور بممر المباراه وتفوز بالمباراه وانت احسن هجوم واحسن دفاع. هذا الشيء الممتاز. انت في مباراه السنغال 34 خطا قمنا به قانوني معناتها درنا ديفولت. اليوم درنا 16 هبطنا اكثر من 50% وهذا شيء ممتاز لو كان نواصلوا عليه حاجه مليحه. سمير تفضل. نو برك نسقسيك برك انت عندك الحسابات هذو لي باناليتي ماناش لي كورنر كوفرون كي تشوف عندنا بصح دوك تشوف في الكورنر تير دو تيت ما كانش. فوالا صافي دي فوا وين تبلوكي ما تلقاش اون سوليسيون تجيك كورنر تجيك كوفرون. هذا حنا ماناش فيهم والله ما جوسكا ماتنون نا با كونكليزي والله. هي شوف هي لي سي بي تاعنا سي بلون اوفونسيف حتى الان مازال ما سجلناش على مخالفه. القوه اللي كانت عندنا في عهد سعدان الان ماهيش عندنا، بالعكس عندنا قوه ثانيه. انا قلت ان سوليسيون صافي دي فوا وين تطيح لك مع اون ايكيب بيان بلاسي ما تغش ما تعطيلكش لي سباس تاع اليوم. انا طيح مع اون ايكيب اللي ريفيز دو جوي ما تفتحلكش اللعب تقعد لك. حنا صافي سي بون حنا صافي فو دي جوار اللي يتيروا لي كوفر ملاح دي كورنان ثاني. هذه سامي هذه الخاصيه في الجيل هذا في هذا ليفيكتيف ما عندناش. اوكي ما عندناش هذه لا فورس، لكن عندنا اون دوزيام فورس كو عندنا ان جو كوليكتيف ملاح، عندنا اون فيرتيكاليتي تاع لو جو هايله، عندنا دي زاتاكون كي دوموند في ليسباس، عندنا دي جوكر راهم دكات الاحتياط دون اون سيليكسيون ما نقدروش نكونوا فور كاع في كلش في لي سي بي اف في لي اتاك بلاسي اتاك رابيد اليا حاجه فور على هذه. هذا هو الامر الممتاز. حنا عندنا هذه المره حتى ولو نلعبوا كونتر اون ايكيب تلعب لنا بلوك با عندنا الحلول باش نلعبوا بلي لاتيرو وبنك احتياط تاعنا ممتاز يقدروا يدخلوا دي بون دو توش. On peut changer système de jeu, donner de la vivacité à l'attaque. On peut changer n'importe quel joueur à n'importe quel moment. هذه la force تاعنا. Mais les balles arrêtées صح reste toujours في les grandes compétitions. تقدر تكون دي سوليسيون. هي الجزئيه من الجزئيات اللي تربح بها مباراة كي تكون زيره.
محمد نكملوا عبد الله الحميسي بالضبط نواصلوا فوالا نشوفوا محرز لون دو ماتش والله اليوم غير لاكتيفيتي تاعو. شوفوا النقطه الحمراء وين المنطقه تاعو وين لعب. دوماج جو بوفي فير فيغولي j'ai pas eu le temps qu'il faut pour faire فيغولي. ونشوفوا كيف الهيت ماب تاعو وين كان لاكتيفيتي. شوف وين وصل في المنطقه الخضراء اللي تحتوي يلحق محرز. هذا الهيت ماب تاعو لو كان غوارديولا يشوفوا ينخلع في محرز. وهذا سي لي في بالماضي. لو ما عندكش مدرب عنده شخصيه وعطاله لا ريسبونسابيليزي عطاله المفاتيح تاع المدرب، لكن لو فيدباك عطاه له محرز. لو روتور يا لو روتور كان دي فوا ان اونترينور ان سيليكسيون يعطيك مسؤوليه كبيره، لكن لو روتور ما كاش. الممتاز ان محرز لو روتور تاعو هاوليك ميم فيها واش هضرت كاع ميم الى غاني ديال بلا تيت. دا صحيح صحيح. لي ستاتيستيك من فضلك تاع محرز فوالا. لي ديوال ايريان ربح 2 رغم قصر الطاقه تاعو الطول تاعو. لي ديوال بيريود ضيع 7 مقارنه مع طراولي. اون في بتيت كومباريزون. دونك 37 باس يجو كور موان دو 30 باس دو 30 مات دار 35 باس. دونك نشوفوا الاحصائيات تاعو الى غاني 8 ديوال. لو كان نشوفوا المباريات السابقه ما ربحش بوكو ديوال. دونك اون ديكوفر نوت محرز. اليوم ربحنا بلوس دو ديوال كو لي زوتر ماتش. بيان سور اون كومي موان دو فوت. ديوال غاني اكثر وموان دو فوت. وعندها عام عبد الله الحميسي محرز ما كانش كاع في لي ديوال. ما كاش في لي ديوال. اي دوك انت لاعب تلعب في المستويات تلعب في السيتي وانت دائما الانتقاد تاثر واش يصرى في المحيط تاعك. لكن ما كانش عندك كما يقول لك لونكادرور اللي لازم يعاود يرجعك. هذا الفضل يعود الى الله عز وجل ويعود الى النخب الوطني اللي عرف كيفاش يعاود يرجع محرز اللي بدا اللي كان في ليستر سيتي. هذا هو. ونكملوا كذلك ما نساوش انا الاحصائيه القادمه ان شاء الله راح نتكلم على لاعب ربما ما نعرفش نعطوا له حقه. هو اللاعب بالعمري جمال. لا بالعمري جمال ان شاء الله راح نعطوا الاحصائيات تاعو المباراه الاولى حتى المباراه الاخيره، لان في قديم الزمان راكو حاضرين ونسوفري ما عندناش لي زاكسيون ما عندناش وهو كان قدامنا هنا في السعوديه. هذا السعوديه بعيده شويه لا قدامنا. اذا نشوفوا باللي دي فوا on a un problème de casting. ما نعرفوش الريكريتيو ما نعرفوش نخيروا اللاعب ولو شوا. ولو بروميير رول دان سيليكسيونور دي شوازير لي ميور في لي ميور بوست. اذا نظن حتى انتقادات اللي طالت الناخب الوطني قبل الدوره على استدعاء سليماني ديلور الان بالمباريات نشوفوا ديورا خاصة نشوفوا حتى مبورحي اللي عاد إصابة وقام بعمل فردي في تحضير فردي. نظن باللي الآن بالنتائج هادو نعطوا تشجيع حارة لجمال بالماضي ويعطيه الصحة. بالماضي تصلح انيماتور عبد الله الحميسي. نعم ولا تصلح ما شاء الله انيماتور. كمل ليميسيون تصلح انيماتور لو كان تريح. كمل والله ما صح. عطيلو الوقت برك عبد الله. هي الشيء اللي لازم نقولوه اون دوا اتر توجور بوزيتيف ولازم نتفائلوا خير ان شاء الله. لان ربما التشاؤم ما شوف ماهوش في صالحنا ما زاش تاعنا وحتى لي جون لا جوناس تاعنا. لهذا نظن حتى الان احسن دفاع مير ديفونس مير اتاك مير لي جوار لي ميور اسمح لي في الدور الاول مير اونترينور بالناصر 3 دو فوا مير جوار. اليوم محرز وكذلك خصنا حاجه فاروق ما عطاوهالناش لي مير سيبورتور. انا رايحين انا لي ميور سيبورتور مازال ما بعثناهم.